FM. القانون هذايا ما فيهش كان السلبيات، فيه ايجابيات، اما المقرر العام لحقوق الانسان بما في ذلك خاصه في تركيبه الهيئه باش تكون عندها الحياديه والاستقلاليه، قال ما يلزمش معناها يقع اختيارها من طرف اللجنه السياسيه، بحيث معناها انا هالمواصله انا اللي مقلقني اكثر هو المواصله في التغليط، وانه باش نقولوا هذا مشروع نتاع مجتمع مدني ماهوش المجتمع المدني، باش نقولوا راهو عندنا دعم دولي من منظمات اشتغلت على العداله الانتقاليه، كذلك مش صحيح. هذا المقرر العام عنده جمله من الملاحظات والملاحظات الهامه واكثر حتى من الملاحظات اللي قدمناهم احنا. التوصيه الاولانيه نتاعنا انه نحاولوا نجنبوا اكثر ما يمكن لجنه الفرز ان تكون لها ان شئنا بعد سياسي، لانه في النهايه باش نجنبوا الهيئه انه يكون عندها بعد سياسي. هذه على المستوى الاستباقي. النقطة الثانية ماذا بينا في صورة أنه النص هذايا تم بالطبيعة التوافق على أنه سينفذ وما إلى ذلك، نوصيوا أنه تكون الفترة متاع تقديم الترشحات طويلة باش الناس نمكنوها من الوقت الكافي باش تحضر ملفات هذه، لأن هي لجنة مش بسيطة، ماهيش لجنة تقنية راهي باش تخدم، هذه لجنة ستنظر في تاريخ البلاد، باش تنظر في الانتهاكات، فالرجاء أنه الناس حتى اللي باش يقدموا ترشحاتهم يكونوا يعرفوا علاش قادمين، فنعطيهم أكثر وقت ممكن أنهم يقدموا ترشحاتهم تاعهم. النقطة المولية تتعلق ب الدوائر اللي باش يتم احداثها واللي باش تنظر في الانتهاكات تاع حقوق الانسان. اهم شيء انه هالدوائر هذه كيف سيتم تسميتها، من خلال اي معايير، من خلال اي قوانين، هذا ايضا نعاودوا ننظروا له. احنا طالبين بتعديل مع وجه في هذا القانون المفصل وقدمنا المقترحات. اهم بالتعديل هو وانه اختيار اعضاء هيئه الحقيقه والكرامه يتم على اساس معناها تتوفر شروط الكفاءة والاستقلالية والحيادية والنزاهة، ماهوش أساس على أساس الموالاة، باعتبار إذا باش نمشيو الموالاة معناها هيئة الحقيقة والكرامة ما تكون عندها مصداقية. تعديل كذلك فيما يخص لجنة الإصلاح الوظيفي، لجنة الفحص الوظيفي وإصلاح المؤسسات، نعملوا معايير للمحاسبة. احنا مطالبين بالمحاسبة كما قلت قبيلة، راهو معناها أحد محاور العدالة الانتقالية هي المحاسبة باش نجموا نمروا للمصالحة وباش نمعوا تكرار الانتهاكات اللي وقعت في الماضي. كذلك فيما يخص اختيار القضاة اللي باش يكون على أسس موضوعية، وعلى فكرة القانون يحكي كان على مستوى المحكمة الابتدائية، يا هل ترى هالقضاة المتخصصين باش يكونوا عندهم على مستوى محكمة الاستئناف، يا هل ترى باش يكون عندهم قضاة ولا دائرة مختصة زاد على مستوى محكمة التعقيب، بحيث عدة نقائص اللي يلزمها، وهذه معناها يلزمها كما قلت لجنة متاع 5 خبراء 7 خبراء تو يعطيوا 10 فصول 12 فصل يتغيروا، ونجموا نتلافاو على الأقل التأخر والضرر اللي ينتج على تأخر انطلاق مسار العدالة الانتقالية. توسع في العديد من الجرائم اللي باش تغرق الهيئة وباش تغرق الدوائر بآلاف من الملفات، خاصة فيما يتعلق بجرائم غير معهودة من نوع تزوير الانتخابات ومن نوع الدفع إلى الهجرة الاضطرارية لأسباب سياسية، وهي مسائل لا يمكن إثباتها ولا يمكن أيضا إلا الاعتقاد في أنها تم إقحامها لأسباب سياسية مش لأسباب قانونية. احنا اللي اقترحنا هالجريمة هذه تم اقتراحها داخل المجلس الوطني التأسيسي ومن قبل بعض الأعضاء والكتل، نجم نتوجه لهم بالسؤال مباشرة، شنو المشكل؟ نعطيك أنا المشكل القانوني. يعطيك صح، المشكل القانوني يعني ما معنى هجرة اضطرارية لأسباب سياسية؟ يعني شنو الفعل المادي اللي تم القيام به لدفع الناس إلى هجرة اضطرارية لأسباب سياسية؟ أول شيء، ما معنى أسباب سياسية؟ هل أن أي انتهاك لحقوق الإنسان يمكن اعتباره لسبب سياسي؟ النقطة الموالية أيضا، هل أن الدفع بالناس يتم بأي طريقة؟ بالمضايقة، بإنقاص حقوقهم، ثم الناس اللي تهاجر باش تمشي تقرا، حتى وإذا كانت في تونس كان عندهم مضايقة حسوا بها، هنعتبروهم هجرة اضطرارية؟ هكا قراوا تبارك الله وخذوا دبلومات، هل يمكن اعتبار ذلك هجرة سياسية؟ هذا نعتقد انه ننتبهوا ديما، لانه ما نحبوش زاد الهيئة هذه اللي باش تخدم نهار اخر تخدم بطريقة تنجم تؤدي الى في عوض انها تفكك منظومه الانتهاكات فقط، نجم هي بيدها تولي تدخل في منظومه الانتهاك وتولي تدخل في منظومه انتهاكات حقوق الانسان، وهذا اللي نخافوا منه. خالفنا مبدأ قانوني عام اللي هو لا جريمة بدون نص سابق الوضع، اللي هي جريمة تزوير الانتخابات وجريمة الهجرة الاضطرارية. جريمة تزوير الانتخابات يمكن تولي تؤدي إلى تصفية حسابات سياسية، وجزمية معناها الهجرة الاضطرارية ولا الدفع بالهجرة الاضطرارية لأسباب سياسية باش تؤدي إلى تمييز البعض من الضحايا. تركيبة متاع اللجنة كيف لجنة الفحص الفني وإصلاح المؤسسات زاد ممكن تؤدي إلى تصفية الحسابات. مؤسسة التحكيم اللي حطوها في القانون ماهيش
معناها هي نفسها مؤسسة التحكيم اللي معناها معمول بها في القانون التونسي والدولي، وعدة كما قلت معناها نقائص. نظن وأنه التأثيرات الحزبية كانت معناها عندها أهمية في توجيه القانون هذايا بالفعل معناها لمصلحة الأغلبية وخاصة لمصلحة حركة النهضة.